عليكم، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد تشيز كيك بالتوت البري الكحل، كيجي زوين بزاف. اللي ما كانش كيتواجد ممكن لكم تستعملوا هاد لا غوسيط غير بالفريز، كتجي رائعه وكيجي واحد المذاق فيها لا يقاوم صراحه. كتجي زوينه بزاف. هانتوما راه انا مقطعه واحد الطريف هنا، كتجي بصراحه زوينه بزاف. ما نطولش عليكم، غادي نخليكم مع المقادير والطريقه ان شاء الله. ودابا غادي نبداو المقادير ان شاء الله على بركه الله. غادي نحتاجو 80 غرام ديال الزبده مذوبه غندوبها من بعد. غنحتاج 200 غرام ديال السكر سنيده. غنحتاج جوج حامضات لوزيس ديالهم والعصير ديالهم. 600 غرام ديال الفرomاج اللي كيشبه الفيلادلفيا، يعني اللي لا تيكستور ديالو كتشبه الفيلادلفيا. يمكن يكون اي نوع، تبارك الله. انا هنا عندي جوج الانواع، المهم 600 غرام. هنا عندي 200 غرام ديال التوت البري الكحل. دابا كنعرفوا راه هذه هي الوقيته ديال التوت البري الكحل والفرومبواز، هذه هي الوقيته ديالو. ممكن لكم تعوضوه بالفرومبواز او تعوضوه بالفريز. المهم 200 غرام هي لا كونتيتي اللي غنحتاجو في هذا القياس هذا، اللي غنحتاجو في هاد لاغوسيط. هنا عندي 8 د الوريقات ديال الجيلاتين، معلقه صغيره ديال لاغوم ديال الفاني. هنا عندي نص سيترو ديال لا كريم فريش، يكون بارد مزيان. الا ما كانش بارد راه ما غيطلعش لكم، يعني حاولوا ديروه في الكونجيلاتور وجبدوه حتى الوقيته اللي غادي تطلعوه. هنا عندي 200 غرام ديال البسكوي. خذوا كنصحكم تاخذوا شي بسكوي اللي يكون فيه مذاق زوين، يعني راه هذيك لاباس اللي كنديروا تشيز كيك بصراحه الا ما كانش بسكوي يعني كاليتي زوينه المذاق تيجي شويه مختلف. المهم خذوا شي كاليتي تكون مزيانه. دابا غادي نخليكم مع الطريقه. اول حاجه غادي نحتاجوها هي غناخذوا العصير ديال الليمون كيف كتشوفوا معايا، وغنصفيو، ضروري نصفيو كيف كتشوفوا معايا. نحركو مزيان هكايا حتى تحيد منه هاد اللب هذا. صفيو مزيان. من بعد ما صفينا هذاك عصير ديال جوج برتقالات، دابا هنا غناخذوا هذوك وريقات ديال الجيلاتين وغنديروهم مع العصير ديال البرتقال وغنحطوهم فوق العافيه او فوق النار. عافيه مهيله، ولكن ردوا البال معاه غير سخن لينا الخليط ديال العصير ونبداو نحركوه حتى يذوب لينا هاد الجيلاتين، ولكن ما نخليوش فوق العافيه بزاف باش ما تخسرناش لا تيكستور ديال الجيلاتين. صافي هنا كيف كتشوفوا معايا راه هو بدا كيذوب ها هو، ولكن ما نخليوش يغلى، غير سخن هكا باش ما تمشيش داك لوفي ديال الجيلاتين ما يمشيش. هكايا نبقاو نحركوه غير هكا، يعني نسخنوه شويه ونحركوه حتى يذوب لينا الجيلاتين مع عصير ديال الليمون. هنا غادي ناخذوا البسكوي ديالنا ديك 200 غرام وغادي نضربوها بالدلاك كيف وريتكم في الفيديو السابق. هكا اما ضربوها ولا غير هكا على هذا الشكل حتى نحصلوا على البسكوي ديالنا هكا خضره. وهنايا من بعد ما هرسنا هذاك البسكوي او طحناه غادي نزيدوا عليه الزبده كامله وغادي نحركو حتى نحصلوا على خليط. هنا كيف كتشوفوا معايا من بعد ما خلطت البسكوي بالزبده هانتوما كتشوفوا معايا خديت واحد المول ديال 23 سنتيم درت له الكاغيط ها هو غير في القاع. انا عندي المهم هو القاع ما يلصقش ليا، يكون تيتحل من الجنب كيف كتشوفوا ها هو. دابا غادي ندير البسكوي في المول وغادي نقادو بالكاس او بمعلقه او بيدينا اللي بغيتو. شوفوا معايا نقادو هكا صافي. هنا كتشوفوا معايا من بعد ما قديتو في المول دابا غندخلو الكونجيلاتور ونمشيو نوجدو باقي المقادير. دابا غادي ناخذوا واحد البول وغادي نديرو فيه الفرomاج فيلادلفيا على هذا الشكل. غنديرو ديك 600 غرام كامله. غادي نزيدو السكر سنيده مع الفرomاج وغنزيدو هذيك معلقه صغيره عامره ديال الفاني كيف كتشوفوا معايا. ودابا غادي ناخذوا الباطور الكهربائي او الخلاط الكهربائي وغادي نبداو نخدموا لينا الفرomاج مع السكر والفاني مزيان ونرجع معكم.
ودابا من بعد ما خدمنا الفرماج ديالنا غادي نبداو نزيدو الجيلاتي اللي ذوبنا، يعني ندوبوه ما يكونش سخون باش ما يخسرش لنا لا تيكستور ديال الفرماج. غادي نزيدو شويه بشويه كيف كتشوفوا معايا وانا كنخدم. هكايا كيف كتشوفوا معايا انا كنخدم وانا كنزيد. ودابا غادي نزيدو لا كريم فريش كيف كتشوفوا معايا. لا كريم فريش هانتوما راه داير هذيك القشره ديال البروده حتى انا دايره في الكونجيلاتور باش يطلع ليا دغيا. هانتوما غادي تشوفوا معايا غندير لا كريم فريش كامل بارد مزيان، راه لا ما كانش بارد ما غيطلعش ليكم. صافي غادي نخوي كلشي وغادي نطلع لا كريم فريش مع باقي المكون. ودابا غادي نزيدو التوت البري كيف كتشوفوا معايا. الا شريتوه شويه باقي قاصح، خذوا واحد الفرشيطه ومعكوه شي زليفه باش يعطيكم هذاك اللون موف. دابا انا غادي نخوي التوت البري ديالي هكا وغادي نحرك وغندير معاه لو زيست ديال الحامض حتى هوايا، وغادي نخلط كلشي. هانتوما كتشوفوا معايا ها الخليط ديالي كيفاش تبدل اللون ديالو، ولا اللون ديالو بحال اللون ديال التوت، اللون ديالو موف كيف كتشوفوا معايا. الا شريتو التوت كيف قلت لكم قبل شريتوه قاصح واحد شويه، غادي تاخذوا واحد زليفه وغادي تمعكوه. ولا شريتوه طايب ما كاينلاش، راه غير في هذاك التحرك ملي كتكونوا كديروه وتبداو تحركوا باش يتخلط لا كريم فريش مع التوت، في هذيك الوقيته راه كيبدا يتحل، كيبدا يتجانس مع الخليط. المهم غادي نمشي نجبد المول ديالي من الكونجيلاتور. ها المول ديالي جبدته من الكونجيلاتور، ها نتوما كتشوفوا كيفاش قصحت كتسمعوا. دابا غادي نفرغوا الخليط ديالنا في المول على هذا الشكل. صافي كيف كتشوفوا معايا من بعد ما خويت الخليط في المول، دابا غنرجعوا الكونجيلاتور واحد 4 ديال السوايع ونرجع معكم. ومن بعد ما تشيز كيك خرجناه من الكونجيلاتور دوز ديك 4 السوايع. هنايا عندي لي فخوي روج وعندي الفريز معاهم حتى هوايا. هنا عندي الفريز بلاتي نوريكم مزيان الفريز، واحد البحيدات ديال التوت البري الكحل، وعندي هنا الكروزاي الكحل، وهنا عندي الفرomboise. من كل واحد يديكوري باش ما بغى، باش ما كتب الله الواحد يديكوري على حسب المستطاع ديال كل واحد. غادي نديرو الفريز هو الاولاني على هذا الشكل هكا وحيدات كيجيو زوينين، حيت الا درنا هاد الكروزاي كيهرب على حقاش، حيت هاد الفوق ديال هاد الوجه ديال التشيز كيك حيت جامد غادي يبدا يهرب لينا هاد الكروزاي. غادي نحطو غير بحال هكا بشويه على هاد الشكل باش ما يهربش لينا. شفتوا كيفاش كيمشي. غادي نديرو هكا، غادي نديرو وحيدات ديال هكا ديال الفرomboise على هذا الشكل. سمحوا لي كنت كنتفرج في الفيديو اللي كنت كنقول فيه المقادير ولقيت راسي كنقول البرتقال، عصير البرتقال. انا ماشي ما درتش عصير البرتقال، انا غير نسيت وكنت كنقول عصير البرتقال هو عصير ديال الليمون السيترو، هذا هو اللي بغيت نقول. المهم وحيدات هنا ديال هذا نعاود نحطو فوق منهم عاود الكروساي هكا في الكحل، كيجي بصراحه واحد المنظر زوين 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 بزاف. هذوك الوحيدات ديال التوت حتى هما نزيدوهم، حتى هما كيجي المنظر ديالهم حتى هو زويون. المهم بصراحه التشيز كيك كيجي المنظر ديالو غزال. وكنعرفوا دابا حنا في هذا الموسم ديال تبارك الله هاد لي فخوي روج راه موجودين في السوق تبارك الله، حنا راه عندنا موجودين وزعما ثمن مناسب. انتما كتشوفوا معايا غادي نزيدو نحطو شي وحيدات هنا، نحطو عاود شويه الفريز خليوه بهذيك الوريقات ديالو كيعطي واحد المنظر حتى هو زوين. هاد الوريقات خضرين. وهذا هو الشكل النهائي من بعد ما ديكوريت بالفريز لي فخوي روج، كيجيو زوينين زوين بزاف. لا ديكوراسيون كتجي غزاله، والمذاق ما غنقول لكمش كيجي رائع. ما تعكزوش ديروه ولو غير بالفريز. المهم جربوا هاد لا غوسيط هادي. دابا غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كيجي.
وهذا هو الطريف اللي قطعت. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجي من الداخل، كيجي بصراحه زوين زوين بزاف، وكيجي عرفتي واحد المذاق فيه ما غنقول لكمش حتى تجربوه وقولوا لي الراي ديالكم. نتمنى الا عجبتكم الوصفه خليوا لي لايك. شكرا على الدعم ديالكم وعلى تشجيعاتكم، والى فيديو جديد ان شاء الله، وبسلام عليكم.